مشكل، ما عندناش نكتبهم دابا حيت ما نحتاجوهمش في التمرين. دونك هذه بلا بغينا نكري واحد الفاريابل ديال هذا التيب هذا ايتيديون، غادي نجيو يكفي اننا نديرو هكا ايتيديون ونديرو مثلا نسميوه ا ولا بي ولا سي، صافي كافيه. هذا شنو كيقول لي unexpected struct كما كوبيتي حاجه من قبيله type def struct ما عرفتش شنو البروبليم يكون هنا، غير هذا مباقي ما هادشي صحيح. دونك صافي هذه هي بالنسبه لهذا التمرين هذا لو كادر اللي عطاونا، هذه هي الطريقه الصحيحه اللي خصنا نديرو باش نخدموا هاد الفاريابل هذه بوغ نديكلاريو فاريابل وحده. ولكن هو شنو قال لك دوني l'instruction permettant de déclarer dynamiquement un tableau T de structure étudiant et de taille n. réservation غادي نديرو لها ديناميك. دونك طابلو كي غادي نديرو له اول حاجه لي طابلو ديناميك. دونك شنو غادي نديرو؟ كنديرو لو تيب هنايا بوينتور بيان سور étudiant بزاف ايغال حنا شنو هو لو تيب ديالنا هنايا؟ هو étudiant يساوي انا غادي ندير واحد الحاجه غنرجع ليها. كنديرو مالوك بغينا في لاطاي ان عندنا ان واحد عدد ديفيني ان تساوي مثلا 50 مالوك نديرو ان فوا سايز اوف ديالاش ديال اتيديون. وكاين دابا هاد مالوك هادي كترسل لنا واحد البوينتور جينيريك. حنايا خصنا نردوه بوينتور ديال لي ستوديون. دونك غادي نديرو الكاست هادي نكاستيو هذا الاتيديون اتيديون مالوك ان فوا سايز اوف هادي. اوكي يعني دابا هذا ها هو كرينا هاد اتيديون سي ان طابلو دو تاي ان ديناميكمون. اوكي هذا كان هذا التمرين الاول كان جوج نقاط فابور، يعني ما فيها لا هذه لا هذه. ما فهمتش علاش زدتي ديك اتيديون. نورمالمون مالوك دابا انت مالوك ما كتعرفكش شنو كتحط هنايا لداخل، ما عرفكش شنو بغيتي انت تاخذ. مالوك كتقول لها ريزيرفي ليا كذا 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 كاز ميموار، هي كتعرف انها تاخذ ديك لي كاز ميموار اللي قلتي لها تريزيرفيهم لك وكتريزيرفيهم. بحال دابا قلتي لها بغيت 15 كاز ميموار، ما عرفك انت اللي تستعملها واش تخدمها بوغ ان طابلو ديال لي زيتيديون ولا تخدمها بوغ ان طابلو ديال فهمتي، ما عرفك انت علاش تخدمها. دونك كتجي لهنايا بحال دابا هاد لاطاي ديال لي زيتيديون اللي مصاريت. كان عندي واحد ستراكشر واحد اخر سميتو بروفيسور سميتو بروف، حتى هو عنده نفس لاطاي. دابا هذا قدو قد لاطاي ديال لي زيتيديون حيت بجوج عندهم دي اتيديون، حيت بجوجهم عندهم واحد لو شون واحد اللي هو فلوت ا، يعني هادو راهم في لاطاي ديالهم ايدونتيك. دونك مي غادي نقول مالوك ان فوا سايز اوف اتيديون ولا نقول سايز اوف بروف، راه غادي تريزيرفي ليا لا ميم كونتيتي في لا كاز ميموار. ولكن انايا كنقول هاد لي كاز ميموار اللي ريزيرفيتي لي بغيتيهم يكونوا علاش كل واحد لا ميموار ديناميك بوغ لي زيتيديون لهذا، حيت حنا كنافيكتيوها الاتيديون ماشي كنافيكتيوها البروفيسور. دابا هادي راه درتها هنايا راه صحيحه نورمالمون، ولكن واخا هكاك هادي غادي تكومبيلا. ولكن جيت من بعد وبدلت البروف ودرت له هنايا واحد فلوت واحد اخر بي، ما تبقاش هادي صحيحه، ما يبقاوش عندهم لا ميم تاي، يعني كنريزيرفي بلوس دو تاي على والو. دونك هنايا اتيديون
هادي نورمالمون راه سانتاكس صافي كت راه الواحد كيعقل عليها وصافي. حتى إلا ما بانش علاش راه نورمالمون شنو واش كنزيدو لو تيب ما فهمتش لو تيب ديالاش. المهم هادي بوغ هاد مالوك هادي راه سيت اون سانتاكس هادي هاكا، يعني ماشي شي حاجة اللي كان إلا ما فهمتكش هاد الكاست هذا هاديك تسمى كاست. كناخدو واحد لو تيب اللي هو بلو جينيريك كنردوه سبيسيفيك لهاد لافيكتاسيون ديالنا. لي دو واش كنزيدو لو تيب لي دو سون سيكوند اكزامبل. ما فهمتش انايا الصراحة شنو هو السؤال. لا سانتاكس اللي مهم كوريكت اللي غادي تاخد عليها جوج النقاط كاملين هي هادي، دير بهاد الكاست حيت مهم شحال من مرة يقدر يكري دي زيرور الا ما كانش. هادي ما كاينش اللي ياخذ دوك جوج النقاط ديالك تاخذهم كاملين. الا مثلا نسيتيها ولا شي حاجه ديك الساعه كيولي البروف اللي غادي يجي يجيب واش يعطيك النقطه كامله ولا ما يعطيها لكش ولا هادي. سي بون ما داروش معاهم في الكور. اوكي ما عرفتش هذيك حنا المهم كنقرا الاحمدي كان دارها. وهادي باش المهم هانتوما عندكم في بالكم الا ما درتوهاش على حسب البروف اللي يصح لكم يقدر شي واحد يقول راه ناقصه، ولكن الا درتوها راه ما كاينش اللي يحسبها لكم غلطه. المهم ما كانت دايره المشكل نحيدوها راه سي لا ميم شوز، غير هي دي فوا كتكري المشاكل. حيت هاد مالوك هادي كتريتورني نورمالمون هكا كتريتورني بوينتور سور فويد. فويد كي اونغلوبي لي تيب كاملين اللي كاينين في السي. حنا كنجيو كنقولوا ما بغيناش فويد بغينا ايتوديون بالضبط. صافي هادشي على هادشي شنو كاينين. اوكي ندوز دابا للتمرين الثاني هو اللي فيه شويه ديال دونك هذا غادي ناخذو كامل. ندير له كومونتير. ندير التمرين الثاني شنو قال لك لا سويت ديال هاد خونا ان كبر من زيرو اتين سويت ديال المهم ما عليناش. سويت ديفيني بهادي كنعطيو له هاد لا سويت هادي كتاخذ هاد الان هذا من عند ان دوني ما شغلناش واش نحط نبروغراميوه فيكس ولا غادي ناخذوه من عند لوتيليزاتور. هادي تكون هي يوزر هي ان وكنشوفوا على حسب الباريتي ديال لانديس. لا على حسب يا ربي الباريتي ديال يو ان باش نحسبوا يو ان بلس 1. الا كانت يو ان بير كنقسموا على جوج، الا كانت ان بير كنضربوها في 3 ونزيدوا واحد صافي. هنا كيعطيك دي زيكزامبل هادشي كامل اللي هنا الهضره خاويه. هنا كيعطيك دي زيكزامبل كيقول لك الا كان عندك ان ايكال 5 ها هما لي اكزامبل هنايا. يعني ان زيرو يو زيرو هي 5. باش نبغيو نحسبوا لو تيرم الجاي غادي نشوفوا هذا واش هذا بير ولا امبير. امبير دونك نضربوه في 3 ونزيدوا واحد 15 زائد واحد. عاوتاني هذا سي بير دونك نقسموا على جوج ونقسموا على جوج ونقسموا على جوج تبقى لنا واحد. كيقول لك هاد لا سويت هادي كنحبسوا ملي كنوصلوا لواحد عيش فوا نوصلوا لواحد صافي غادي تولي اتوقع شنو غيطرا. غادي تولي سيكليك اون فوا غادي توصل لواحد بير ولا امبير. امبير هي ولات 4 نقسموها على جوج مرات عشان غادي نوصلوا لواحد. ابارتير من تما غيبقى يتعاود لك هذا لو سيكل هذا. هاد 4 جوج واحد غتبقى تعاود. دونك حنا اون فوا كنوصلوا لواحد اول مره فيه كنحبسوا. المهم هنايا دي زيكزامبل واحد اخرين قال لك écrire en C une fonction هادي servant recevant un terme de la suite positif اللي يكون وغادي يعطيك لو تيرم سويفون. دونك غادي تابليكي لك هادشي اللي كاين هنايا سون بوكل سون غيان. غادي تاخذ تعطي لها واحد اليو ان ويحسب لك الباغيتي ديال اليو ان اسيسيوني لك اما هاد يو ان ولا 3 يو ان بلس 1 يو ان سور 2 ولا 3 يو ان بلس 1. دونك هادي باينه ما عرفتش حتى علاش عطا لها هاد البلاصه هادي كامله بزاف عليها.
دونك غادي نديرو فونكسيون، نمسحو هادشي كامل. فونكسيون شنو نبقى نسميوها؟ صيغة سويف. غنمشي شوية بشوية باش سويفون. هادي قلنا شنو كتاخد؟ غتاخد لك واحد لونتيي، واحد لونتيي اللي هو يو ان، وخصها ترسمي لك يو ان بلس ان اللي هو براسو اونتيي ياك. وغادي نشوفو على حسب الباغيتي ديال يو ان. دونك شنو غادي نديرو؟ اف يو ان مودولو دو ايكال زيرو، ça veut dire كأنها بيغ. إلا كانت هنايا عندنا كونديسيون، عندنا غير سطر واحد، ما عندناش نديرو زاد كولات. إلا كانت هكا غادي نديرو ريتيرن يو ان سور دو. سينون إلا ما كانش بيغ راه يكون امبيغ. دونك نديرو ريتيرن 3 fois un plus 1 صافي. دونك هادي حنا نديرو لها تيست برينت اف دي سلاش. ما طالبينش منا حنايا نكتبوا له تيست دابا، مازال حتى من بعد عطيه هادي حنايا كنجربوا هادشي درنا واش خدام. بيان سور راه لكم هادي. دونك نعطيو لها 4 خلاص عطينا 2 وعاوتاني نعطيو لها 5 خصها تعطينا 16. 4 2 5 16. دونك صافي هادي صافي. طالب منك في هاد السطور هادو اللي هنا كاملين، مطلوب منك انك تكتب هاد شحال هنايا مع 4 سطور ولا 5 هما اللي مطلوب منك تكتبهم. صافي هادشي اللي كاين نورمالمون. écrire une fonction récursive c'est la séquence اللي غادي تاخد ان entier n وتافيشي لي terme de la suite ديال هاديك de n jusqu'à 1. يعني داك اللي كانوا دايرين قبيله في ليكزامبل، بحال دابا غادي ندير هادي ديال 5 غتافيشي لي 5 وتبقى غادي كتيكزيكوتا لو تيرم سويفون. كتشوف لو تيرم سويفون محدو يخالف واحد، وحنا كناخدو لو تيرم سويفون. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو سي سيكونس. اوكي هاد سي سيكونس غادي تكون نورمالمون كدير كتافيشي وصافي. دونك فويد تكون باينه، ما كدير والو، ما كتريتورني والو. سيكونس غتاخد واحد لونتيي ان. هذيك ان هي اللي ناخذوا حنا هي يو زيرو، اللي تكون يو زيرو بالنسبه لينا. المهم ما عليناش. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نقولوا نديرو واحد الفاريابل انت. هذه فونكسيون ريكورسيف. دونك اول حاجه ملي كتكون عندك فونكسيون ريكورسيف كتفكر شنو هي الكونديسيون اللي غادي نحبس فيها انا. هذه ضروريه، حيت الا ما درتيش كونديسيون ديال لاغي يبقى داكشي كي يدير لابيل. الفونكسيون كدير لابيل راسها انفينيمون. دونك اول حاجه كتفكر فيها الكونديسيون داغي، غنخليوها هي الاخرانيه ماشي مشكل. ولكن ما تنساش خصها ضروري تكون. نديرو حنايا واحد هنايا نسميوه نيكست. غادي نشوفو شنو هو لو نومبر اللي يكون الجاي. غادي نشوفو مثلا يكون كنديرو تنحسبوه بهاد الفونكسيون هادي غاتويف ديال ان ياك. واش خصني ندير لهذا؟ افيشي دونك دي اسباس، حيت خصهم يكونوا سيباري باغ اسباس. دونك ندير هنا الاسباس باش اشاك فوا يتبرينت شي حاجه تبرينت من بعد الاسباس اللي قبل. وحنا غادي نافيشيو دونك هذا بورسونتاج دي اللي هو هاد نيكست. ومن بعد ما نافيشيو هاد لو تيرم هذا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو نفس هادي ريكورسيف. هاد الفونكسيون تعيط لراسها، ولكن هاد المره ما تكونش الان. غنعطيو له اون بارامتر نيكست اللي هو يو ان بلس 1. غنعطيوه ليها اون بارامتر. هما شنو الكونديسيون اللي قالوا لينا؟ انا هادو بعدا ندير عليهم هنا واحد
ندير لهم هذه، نعاودو نرجعو لهنايا، هادو مهمين، عاد نعاودو نجيو لهم واحد الحاجه وحده اخرى. هما شنو قلنا الكونديسيون؟ الكونديسيون اون فوا غادي نوصلو، غتوصل ان لواحد، اون فوا توصل ان لواحد ما خصناش نديرو السويفون، ما خصناش نكملو في هذه ونافيشيو الواحد بيان سور. دونك هاد الفونكسيون اللي هنايا نزيدو لها واحد الاف، باش نابريو هذه اف ان اكبر من الواحد. الا كان كتساوي واحد، هي اقل حاجه تقدر تكون كتساويها هي واحد، حيت عندنا ان ديما ستريكتومون بوزيتيف. يعني يمكن يعني بحال درت اكبر من واحد، بحال درت تخالف واحد، نفس الحاجه صافي، بحال هذه. دونك هذه بحال دونك غادي نجيو لهنا نقولوا شنو، ديما حنا كنحسبوا لو سويفون وكنافيشيوه، وإلا كانت ان ما كتساويش واحد، الا كانت كبر من الواحد ندوزو ليليمون الجاي، صافي هذه باينه. دونك الا جيت هنايا ودرتها سيكونس 4 خصها، شنو قلنا خصها تعطينا 4 2 1. شنو عطاتنا هنايا 2 1 4 4 وغادي تابلي بجوج واحد اف. شنو درت هنايا؟ اف هنايا نيكست واش كتشوفوا كيف لكم؟ ما عرفتش مشات لي الكونيكسيون ولا لا، جابوا لي بروبليم في هذا. ياس راه كاين، ما فهمتش ديكونيكتا لي هذا ريبليت. المهم اكتواليزي. هنا راه غير ما رديتش البال، نورمالمون هنا نيكست. مشكلة هادي. دونك شنو نديرو؟ نبقاو هنايا ماشي كنبرينتيو نيكست، نديرو هنايا ان وغادي نديرو هنايا اف ان، وهنا اللي درتو غنشرحو. دونك هنا شنو قلنا؟ حنايا كنحسبوا ليليمون سويفون ياك، ولكن في اشاك ما غادي دير سيرا سيكونس ما تعيط المره الاولى. انا ندير اكزومبل هنايا المهم ماشي بيان سور توجور خصك تاكد منه بالورقه في الامتحان، سينو غادي يقلبك. ف خصني الا بقيتي كذب هذه ما تابلي اول مره، شنو غادي دير؟ غادي تكالكولي لو سويفون اللي هو جوج، غتخبيه عندها، غتافيشي 4 وغادي تشوف واش هاد الكاتر كبر من الواحد. 4 اكبر من واحد، كتشوف واش كاتر كبر من الواحد. اه يس. دونك غنمشيو سير لا سيكونس ديال نيكست اللي هو لو تيرم سويفون. واش غادي دير عاوتاني هادي؟ غادي دير هنايا تحسب النيكست اللي هو جوج وتخبي عندها، وتافيشي هاد تافيشي الجوج، وعاوتاني تقول واش جوج كبر من واحد. يس. دونك غادي ابلي هاد سيغا سيكونس بليليمون سويفون اللي هو واحد، ابلي بها هاد النكست هذا غادي تحسب، ولكن ما عندنا ما نديرو به، ما يتستعملش. دونك غادي يجي وغادي يقول هاد واش هاد واش هاد الاخر هاد الان هذا غادي يقول واش كبر من الواحد. لا، هي واحد كبر من واحد. نو، غادي يقول لا
دونك واخا يحسب هاد لو سويفون هذا ما يتستعملش، دونك غادي يمشي نيشان غادي يحبس صافي. هنايا end of execution، هادي حتى الاكزيكسيون هنايا. الا شفنا هنايا كاين واحد الحاجه، واحد القضيه يمكن لها تقاد. هاد نيكست هذا مستعملينه مره واحده هنايا، دونك مكاينلاش نديرو فاريابل نيشان. هنايا نيشان باينه هادي، نخبي هادي باش يجي سباس كثر. هادي في هاد الحاله هادي كان يعني هادشي كيتسبرينت هكايا ديكرواسون. كاين شي مرات كيجيب العاني واحد لا سويت ريكورسيف اللي غادي تجي هكا ديكرواسون، هو يقول لك برينتيها لي بالعكس. يقول لك ما بغيتش افيشا لي 4 2 1، ما بغيتش افيشا لي هكايا 4 2 1، بغيت افيشا لي 1 2 4، يعني من الاخر الاول. وكيقول لك بلا ما تخدم لا طابلو لا والو، يعني ما تستوكيش انت لي دوني ولا شي حاجه، يعني خصك تبدل هاد الفونكسيون ريكورسيف فيها شي حاجه، خصك تشونجي فيها شي حاجه. والسوليسيون ديالها راه سهله. السوليسيون ديالها سهله. شنو خصنا نديرو؟ ديما الا درتي البرينت هو الاول وموراها لابري ريكورسيف، راه غادي تافيشا داكشي بلوغد ديال ليكزيكسيون. ولكن الا بغيتي العكس يتافيشا داكشي بالعكس، يكفي انك دير لافيشاج هو الثاني. الا درتي لافيشاج هو الثاني، زعما الا درتي لافيشاج فوالا لافيشاج هو الثاني ولا بريكورسيف هي الاولى، حيت اشاك فوا غادي ديما هنا غادي يبقى غادي داخل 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 حتى يوصل لاخر ايتاب. يبقى يدخل الاربعه موراها جوج مورا الواحد، وعاد الواحد انه ما يلقى ما يدير في هذا السطر هذا الاول ويمشي للسطر الثاني، افيشي واحد مورا افيشي جوج مورا افيشي اربعه. ها انتما دابا شفنا افيشا واحد جوج اربعه. حيت راه كتحط هذه القضيه هذه كيقول لك ريكورسيف، ولكن كيبغيها بالعكس، ما كيبغيهاش بلوردر ديال ليكزيكسيون، كيبغيها حيت دابا هذا الاول هذا 4 2 1 لوردر ديال الاكزيكسيون. ولكن الا بغاها مقلوبه كيولي العكس ديال لوردر ديال ليكزيكسيون. كيطلبوها شي مرات، دونك خليوها في بالكم. دابا هما طالبين لوردر ديال ليكزيكسيون، يعني برينت هي الاولى. صافي حتى لحد دابا باين ياك. اوكي دونك هادشي لحد دابا حنا مازال غاديين معاهم. Créer une fonction récursive sera longueur qui reçoit un entier n et qui retourne le nombre de termes de pas باش نمشيو من n لواحد. cette fonction غادي نخدمو فيها هاد سيرا سويف. سيرا longueur ديال 5 هي 6 كيف ما شفنا قبيله. هادو كاينين في ليزيكزامبل، الا حسبتهم غتلقاو ان هاد لي لونغور اللي عاطين راهم هادوك. سيرا longueur دونك نكتبوها، نديرو هي الديفينيسيون ديال الفونكسيون بعدا وعاد نفكروا شنو غادي نديرو فيها لداخل. دونك غادي نيتورنيو شحال كاين من اليمون في لاسويت. بحال دابا هذا خصنا نيتورنيو 3 4 2 1. دونك غادي نيتورنيو واحد الانت سيرا longueur. شنو قال لك كي reçoit فوالا reçoit un allez نسيت longueur reçoit واحد لونتيي ان. وماشي دير شي حاجه من راسك، قال لك ها هما اكزيجيو علينا هنايا cette fonction fera appel à la fonction sera suivre. دونك كنخدموا فيها هذه هنايا في شي بلاصه. والحاجه واحده اخرى قال لك هاد الفونكسيون ريكورسيف. دونك ماشي تجي ودير بوكل تقول وايل سيرا سويب تخالف واحد شي كونتور بلس بلس ريتورني، ما يحسبهاكش. قال لك ريكورسيف. دونك شنو غادي نديرو غادي خصنا نشوفوا شي طريقه اللي نكتبوا بها هذه ريكورسيف ونبقاو كنحسبوا بها لي زيتاب. دونك شنو غادي نديرو اول حاجه خصنا انا ندير هنا واحد الكومونتير، ما بغيتش نزرب باش تبان القضيه. دابا حنايا نحاولوا شنو نديرو دابا هاد صيغه لونغور نحاولوا نديروها بحال صيغه سويف، غير هي اشاك فوا غادي نديرو واحد لابيل
ديما شنو هي القاعده ديال الريكورسيفيتي اللي غادي نديرو هي غادي نديرو هاد صيغه لونغور ديال واحد u n بلس 1 تساوي واحد زائد صيغه لونغور ديال un. هذه باينه، القاعده باينه. الا كان عندك في هاد لاصويت 4 2 1 4 2 1 الا كانت لونغور ديالها 3 يعني الا درنا صيغه لونغور ديال جوج تكون واحد نقسم هذه ديال 4 1. هكا القاعده هذه باينه. لا لونغور ديال واحد لو تيرم ان بلس 1 هو واحد زائد لا لونغور ديال لو تيرم اللي قبل منه. باينه كاينه هذه ياك؟ دونك ما يبقى حتى شي واحد ما بايناش يعني راه باينه. دونك هذه هي لا ريغل اللي تكون عندنا ديال باش تكون لا فونكسيون ريكورسيف ديالنا. حيت هي عندنا مثلا الا بدينا من 5 من بعد 5 شنو غادي يكون عندنا؟ غيكون عندنا 16 ياك؟ يكون عندنا 16 مورا 16 غتكون 8 4 2 1 هو يتحبس هنايا. دونك الا جينا حسبنا لونغور من هاد 5. شي واحد بغا يقول شي حاجه؟ هي دونك جينا نحسبوا من هاد 5 لونغور يعني راه هذه هي يو ان بلس 1 مثلا. راه واحد الدري قال ما بيناش تسالي ليكزومبل. جو بونس بليكزومبل راه غيفهم دونك يكمل ليكزومبل وعاود سولو واش ما فهمش. واخا دونك شنو قلت لك دابا هادي حنايا عارفين انه الا كانت هنايا عندنا 5 لو تيرم سويفون ديالها يكون 16 ما فيهاش النقاش. ما يمكنش شي مره يكون 5 مره يكون لو تيرم سويفون ديال 5 هو 16 مره واحده اخرى هو 17 ولا ما عرف شنو. يعني ديما 5 كتعطيك 16 وديما 16 كتعطيك 8 وديما 8 كتعطيك 4 وكذا وحنا غاديين هكا. دونك الا جيت انايا وبغيت نحسب اللونغور ابارتيغ من هاد الخمسه هادي من هنايا راه عارف انه من 5 غنبقى انا غادي الا بغيت نعرف اللونغور ديال من 5 حتى الاخر غنقول هي اللونغور من لو تيرم اللي من بعد 5. يعني غادي نحسب نيكست ديال 5 تكون عنده اللونغور ديالو اللونغور ديال هذا. ندير هنايا نكتب اللونغور هكا اللونغور ديال 5 غادي تكون هي اللونغور ابارتير انتير. اللونغور ديال 5 هي شحال؟ هي 6. اللونغور ديال 5 هي 6 حيت كاين عندنا 6 دي زيليمون و او ميم طون كتساوي 1 زائد اللونغور ديال 5 هنايا. اللونغور ديال 5 كتساوي 1 زائد اللونغور ديال اللونغور ديال النكست اللي من بعد 5. شنو هو النكست اللي من بعد 5 الا حسبناه بهاد الصيغه سويف؟ هاد النكست هي صيغه سويف. غنكتبها هنا باش ما تبقاش. لا لونغور ديال لا سويت ديال 5 تكون 1. ها هي لونغور ديال لا سويت ديال 5 هي 1 زائد لونغور ديال لا سويت ديال ليليمون اللي من بعد من 5 هو هاد 16. هذه اللي كتساوي في نفس الوقت 1 زائد 16. هاد اللعيبه ديال الفالور ابسولو كنعني بها انايا النومبر ديال لي زيليمون كاردينال. المهم مازال ما بايناش واش باينه ولا مازال فيها المشكل؟ باينه صافي. ولكن ما يمكنش ماشي نبقاو غاديين هكا كنحسبوا في لي لونغور. دونك خصنا نشوفوا شنو هي الكونديسيون اللي تكون عندنا داغي هي اون فوا هاد النكست هاد صيغه سويف يكون 1 ما نبقاش مورا نبقاو نحسبوا حيت غادي تبقى كيجولي سيكليك مورا الواحد. غادي الا بقينا غاديين غتولي عندنا 4 2 1 4 2 1 عرفتها كتعاود. دونك حنايا خصنا نحبسوا في هنايا في البلاصه. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو بعدا هادي ريتيرن 1 زائد ها هي شنو قلنا صيغه لونغور ديال ان بلس 1 هي 1 زائد
صيغه لونغور ديال صيغه لونغور ديال اش ديال النيكست ديال ان. دابا حنا كناخذوا هنايا هذه هو ان بلس 1، هذا هو يا ربي فوالا هذا هو ان بلس 1. بغينا نشوفوا يا باش كنقول هذا هو يو زيرو، بغينا نشوفوا النيكست ديالو، يعني هو صيغه سويف. هذه هي ديك النيكست اللي كنت كتبناها، هي هذه صيغه لونغور، هي هاد الخطيطات هادو ديال الفالور ابسولي، وهاد الصيغه سويف هي هذيك خلاص، صيغه سويف ديال ان. دونك هادي بوغ لو كا ديال 5 غتكون هادي اللي متيكشونيها دابا غتكون هي 16 1 بلس لا لونغور من بعد زايد، وحنا غاديين هكا. وكاين ديال طلقتها غتبقى غادي انفيني. فوقاش خصني نحبس؟ ندير if الا كان الان يساوي 1، يعني هنا غادي نجي ندير واحد ريتيرن. دابا هادي شنو بغينا حنا نبقاو نديرو؟ لونغور ديال 5 هي 1 زائد لونغور ديال 16 اللي تساوي 1 زائد 1 اللي هي 2 زائد لونغور ديال اش ديال 8 فوالا لونغور ديال 8 زائد اللي هي كتساوي 3 زائد لونغور ديال 4 زائد لونغور ديال 4 اللي كتساوي عاوتاني 4 زائد لونغور ديال 2 تساوي 5 زائد لونغور ديال اش ديال 1. هاد لونغور ديال 1 ما يمكنناش نبقاو نحسبوها بهاد لا فونكسيون ريكورسيف، حيت فيها خصنا نحبسو. دونك غادي نقولوا لا لونغور ديال 1 ايكال 1، حيت الا كان عندك 1 ها هي الا درقنا هادشي اللي هنايا، الا كان عندك لا سويت فيها غير 1 شحال لا لونغور ديالو 1. دونك كنريتورني هي اللي نريتورنيو هنايا. الا كانت عندك لا لونغور ديال 1 هي 1 تساوي 6. دونك انا if n ايكال 1 ريتورن 1 صافي. الا كان عندك 1 نريتورني 1، سينو نريتورني 1 زائد السويف زائد لا لونغور ديال السويفون. باينه هاد لا فونكسيون ريكورسيف اللي درتها هنايا ولا لا؟ مزيان لا فونكسيون كامله مزيان اوكي. ما هضرت حتى شي واحد، يعني راه كنقول راه مفهومه وصافي. ايكونومي ديال ستورا هادي جوج ستوري نورمالمون قلت هذيك، غير الواحد يفكر في هاد الفونكسيون ريكورسيف مزيان باش ما يغلطش فيها، حيت شحال من مره بان كيكتب هنا دي كونديسيون ولا شي حاجه كيزقل فيها هاد لونغور، اما كتجي زائد 1 ولا كتجي ناقص 1. وسولون لي بروف راه كيتعاونوا شي شويه في هاد القضيه، ما كيبغيوش يحكروا. واخا الا جاتك بلس ولا موان 1 راه كيديروا عين ميكا، الا كانوا بزاف دايرين الخطا كنتي بوحدك دايرها راه ما يعقلوش عليك ماشي. المهم الواحد ايفيتي هاد لي زيرور بشويه فونكسيون ريكورسيف، وجرب اكزومبل بحال هكا وشوف انه داكشي كدير صحيح وكذا باش تكون مطمئن، باش ما تضيعش نقاط على والو. وهنا في الاخر شنو قال لك؟ écrire un programme permettant de tester les deux fonctions صيغه séquence وصيغه longueur. دونك صافي هو داكشي اللي كنا كنديرو من قبيله في هاد المين. صيغه séquence ديال 4 نديرو عاوتاني موراها ديال ما عرفتش ديال 5 وديال شنو هما لي زوكزومبل اللي عطينا هنا. عطينا ديال 13 نديرو ديال 17 نديرو 17 بركه. وتحت من كل وحده ما كيهمش لوغ في هذا الشيء، المهم دير لي زابيل هاد لي دو فونكسيون ديال لا لونغور. عاوتاني غادي ندير print f نديرو pour n égale هنايا مثلا 4 longueur égale pourcentage d la longueur ديال 4.
عاوتاني غادي نجي لهنايا وندير ديال 5. المهم الى هذا نورمالمون هاد البارتي هادي ديال ساعه راه بالشرح وكلشي وراه ما درتش فيها ساعه دونك راه ما خصهاش نورمالمون تاخذ بزاف حيت البارتي الاخرى واخا مكتوبه فيها حتى هي ساعه غتاخذ لك اكثر من ساعه الا تعطلتي في هذه بزاف ما تقدرش تكمل الاخرى. لا بارتي اللي غادي يديرها يوسف. ويلي انا البارشي ديالي فيها 3 لي كيسيون واش يعني واش مازال الفاس ديالها فين تعطى هي خاصها ترى ريكتو فيرسو لقيت غير ريكتو. لا ريكتو فيرسو الفيرسو ديالو هي اللي معمر كامل. ودونك داكشي علاش كنقول هادشي آه. بشكل. لا هذيك راه كاين بنادم اللي دارها بوحدو بقى فيها ساعتين وما كملهاش. هذيك شويه طويله دارها هو بصح قصح شي شويه. ولكن الا كنتي كتخدم بحال هكا الا كنتي غادي كتخدم بحال هكا عندك اون ميثود كتخدم بها ماشي انت كتفوكسون ريكورسيف وانت انت كتفكر بالعقليه ديال ليتيراتيف ولا شي حاجه تكون عندك لا ميثود ديما تفكر بين اليمون ولا اليمون اللي من بعد منه ولا اللي قبل منه ولا شي حاجه. هذه البارتي ديال الاحمدي نورمالمون ثلث ساعه 4 ساعات كتساليها حيت عرفتي حتى لي فونكسيون ما كاينش شي حدا اللي فيها 3 سطور كاملين 2 سطور غادي الكونتوني ديالهم. هذه ديال التست اللي فيها شويه د الكتابه ولكن ماشي ما كيهمش صافي انت غادي دير له 2 سطرات تكتبهم له بور هذه لونغور 3 بور هاد لا سويت لونغور 6 بور هاد لا سويت لونغور 13 صافي هذه كافيه انت صارتي البارتي ديالك. ماشي بزاف. هي شنو عزيز عليه يحط لك ان بروبليم اما كيحط لك كاري ماجيك ولا شي حاجه وماشي كيتعدى عليك ثاني كيعطيك كيديكومبوزي داكشي لبليزيور كيسيون انت غادي وداكشي تيبدا يصعب شويه. دونك بالنسبه لابارتي اللي نشوف معكم دابا ساهل ما فيهاش شي حاجه كثير غنخدموا داكشي ناتشورال. دونك غنعاود نبريزونتي فيت في الكونتوني ديال التمرين جيسبر راكم كتبعوا معايا. التمرين كيدوي على واحد الالغوريثم سميتو كي مينز والهدف ديالو هو دير كلاسترين. شنو هو الكلاسترين في ماشين ليرنين؟ هو البارتيسيونمون ديال لي دوني. باش عندك بليزيور دوني مثلا عندك اون بوبولاسيون ديال لي ستيلو وبغيتي تدير دي ستيلو باغ بري يعني باغ بودجي كتكاتيغوريزي بليزيور ستيلو باغ بودجي. دير لا ترونش الاولى هي اللي كاين فيها مثلا من 10 ريال حتى 2 دراهم، لا ترونش الثانيه من 5 دراهم حتى 10 دراهم وانت غادي بحال هكايا تقدر توصل حتى لي ترونش الاخرين كيوصلوا لمليون ولا ما عرفت شنو بور لي ستيلو دو كوليكسيون. وكل بارتي كل ترونش يكون فيه واحد لو نومبر ديال لي ستيلو لي ريفيرونس ديال لي ستيلو على حسب لي دوني اللي عندك. دونك هذا اكزومبل ديال الكلاسترين باش تفهموا اون كو شنو كاين. الالغوريثم اللي غيديروا لينا في هذا لو كا سميتو كي مينز. C'est un algorithme classique, simple et efficace pour réaliser un clustering. L'objectif de cet exercice est de proposer une implémentation en langage C de l'algorithme. Donc, tu écrire K-means en langage C. Donc, on considère X un ensemble de n points de Rn. Donc, je vais dire que l'entrée est à l'heure عندك un ensemble de points يعني x1 x2 tel xn n je dis bien n des points اللي كينتميو ل xn. ça veut dire quoi les coordonnées ديالهم كيتكتبوا على هذا الشكل petit x1 petit x2 jusqu'à petit xm. الا كنا في m égale à 2 غيكون عندنا البلان ويكونوا لي كوردوني هما x y. من دابا راه بدينا كنبنيو لا ماتريس ديالنا ديال لونطري يعني هذا يكون عندهم شي حاجه ك اكس ام. عفاكم دابا ايدونتيفيو ان و ام كل وحده فيهم شنو كدير. دونك بالنسبه ل ان سي لو نومبر دو بوين دونك نعتبروها لو ان سي لو نومبر دو بوين اللي عندي و ام سي لا ديمونسيون. هادي ام سي لا ديمونسيون يعني الا كنتي في لو بلان راه غيكونوا كل بوين عندك عنده جوج ديال لي كوردوني عنده اكس و واي. كنتي اون 3 دي كنتي ما عرفت شحال ام دي راه يكون عندك ام بوين. دونك لو كا جينيرال اللي غنخدموا به هو يكون عندك واحد لا ماتريس اكس 1.1 لي لين ديالها هما لي بوين. دونك عندك اكس 1 اكس 2 حتى اكس ان وهنا عندك لي كوردوني لي بوتي اكس jusqu'à xn jusqu'à xm. Donc verticalement عندنا n و horizontalement عندنا n.
et K un entier strictement positif. Donc, K هو le nombre de sous-ensembles. Le nombre de tranches, مثلا avec l'exemple que تعطيتكم ديال ستيلو هو le nombre de tranches اللي عندك. يقدر يكون 3 يقدر يكون 4 سي arbitraire انت كتعطيها en entrée. L'algorithme هو ما يخليش يعرف انت كتفيكسي ليه K شحال. والobjectif ديال هاد clustering est de diviser l'ensemble X en K sous-ensembles. يعني هاد لي بوين هذا مثلا اتافيكتي الاول والثاني لواحد لو sous-ensemble هذا K. دونك هذا يكون ينتمي ل K égale à 1 شي وحده ديال الوسط K égale à 2 اكسيتيرا اكسيتيرا حتى تدوز على كاع لي بوين كل واحد يكون كينتمي لشي sous-ensemble. كي ضروري يكون داكشي مكلاسي يقدر يكون عندك هنا X1 و Xn وهنا X3 Xn moins 1 شي تخربيق بحال هكا المهم سي الياتوار توصل لكا ايكال هكا. دونك اخر ايتيراسيون. الهدف هو ان كاع لي بوين اللي كاين عندك في لا ماتريكس يكونوا كلاسيفي وسط دوك لي سوزونسومبل. وكيفاش غادي نديروا هاد الكلاسيفيكاسيون غنديروا واحد لو طابل قبل ما نوصلوا ليه. دونك توت لا سويت اكس هنا كيعطيك لو فورما ديال لا ماتريس دونطري. دونك لي دوني اللي تعطيوك دونطري اكس سera présenté sous la forme d'une matrice de n lignes et m colonnes. هي داكشي اللي شرحت لك من دابا. Donc chaque ligne XI représente un point, une donnée. Exactement داكشي اللي قلت لكم. دونك دابا X1 هي لا لين ديالو كامله كتعطيك لي كوردوني ديالو. غتكون خدام في 2 دي غتكون عندك X1 عنده بوتيت X1 ديالو وعنده بوتيت Y1 كوم سا. XI غيكون عنده بوتيت XI YI. هذا كامل. هذه كون كانت ام ايكال ا 2. On considère aussi Y appartenant à Rn un tableau à une dimension qui va contenir les numéros des clusters de X. Attention, X, Y qui s'appelle Rn. Donc, il il va contenir les numéros des clusters de points de X. Ça tombe bien, هنا ما كتبانش مزيان واش N ولا M. إلا فهمتوا معايا مزيان جاوبوني عفاكم في الشات Y واش كينتمي ل Rn ولا Rm. Sachant que Y شنو كيدير؟ هو كيعطي لكل بوين ان كلوستر كينتمي ليه. دونك كيدوز على كاع لي بوين ديال اكس كيقول كل بوين اي كيعطيك y دو اي سي لو نيميرو دو كلوستر ديال لو بوين اي اوكي لابارتيان لو بوين. دونك جاوبوني عفاكم في الشات. وكي نجاوبوني على السؤال اصاحبي قلت لكم y واش كينتمي ل ان ولا ام ساشون هادشي اللي شرحت لحد الان. Je répète, Y هو الطابلو اللي كيعطيك دير لي ريزولتا. يعني pour chaque XI on lui associe واحد le numéro du cluster. On a n points, on a k clusters et la dimension de chaque point هي m. و Y كيعطيك le numéro de cluster auquel appartient chaque X. Donc sachant هادشي واش Y كينتمي ل Rn ولا لا ولا Rm. واش Rn ولا Rm. N صافي مزيان راكم تبان. Chaque cluster sous-ensemble de points est caractérisé par un centre, un point appelé aussi centroïde, qui est le barycentre des points appartenant à ce cluster. On considère C appartenant à RK fois M une matrice qui va contenir les K centres des K clusters. Donc كيفاش كنعرفوا دونك هنا كنبداو نقربوا ليدي على كيفاش كنقولوا بان ان بوين اكس اي كينتمي لواحد كلوستر K. هذا الكلوستر K شنو كيخليه انه ينتمي لواحد الكلوستر كا. دونك الا كنا خدامين في لو بلان بحال هكايا عندنا بليزيور بوين عندنا مثلا 5 ديال لي بوين اي بور فير اكزومبل اللي غيخلي و لي كلوستر ديالنا هما هادو. دونك لي سونتر ديالهم بلوتو هما هادو. un centre هنا مثلا درنا un centre هنا. سي لا ديستونس سي لا ديستونس لهاد لي كلوستر. دونك ندير اون جون سو سون لي سونتر لي سونتر سي لي كلوستر. عندنا 3 ديال لي كلوستر. دونك في هذا لو كا عندنا ك ايكال 3 ان ايكال 5 و ام ايكال 2. دونك خدامين في 2 دي. شنو اللي غيخلي مثلا هذا ندير نعطيوه سي لو بوين 1 هذا البوين 2 هذا البوين 3 هذا البوين 4 هذا البوين 5. شنو يخلي ان بوين ان كيتامي لواحد الكلوستر سميو هذا الكلوستر ك 1 مثلا. دونك هذا غنديرو ك 1 هذا ك 2 هذا ك 3.
كيفاش كدار كلاسيفيكاسيون كنحسبوا لي ديستونس دونك لي ديستونس اونتر الكلوستر و لي بوين الا طبقنا هذه القضيه هنا فال1 ديال لو بوين 1 غينتمي للكلوستر ك 1 و البوين 2 و 3 ينتميو للكلوستر ك 2 والبوين 4 و 5 كينتميو للكلوستر ك 3 حيت هو اللي قريب لهم يعني كل بوين كيمشي لاقرب سونتر دونك هذا السونتر ديال الكلوستر وهذا هو الكلوستر الا بغيتي هذا سي الكلوستر هذا ك 1 هذا ك 1 سونتر دونك هادو لي سونتر هذا ك 2 هذا ك 3 سميت الكلوستر والسونتر مسميه سي با غاف المهم يبان لكم والله جيسبر سي كلير الان les choses à remarquer هما chaque cluster est caractérisé par un centre qui est le barycentre des points appartenant à ce cluster donc شنو هو le barycentre هو كتاخذ كاع لي بوين اللي كينتميو لذاك الكلوستر وكتحسب باغيسونتر دونك الباغيسونتر راه سي اون ريلاسيون جيومتريك بحال قلتي لوست ديال لي بوين يعني اللي اون ديستونس اللي ايكويديستون كاع لي بوين ما عرفتش واش هي بالضبط ولا غير حاله خاصه ديال الباغيسونتر مي الباغيسونتر راه واحد لا فورمول جيومتريك كتحسبها باش بلي بوين بلي ديستونس مع لي بوين اللي دايرين بيه دونك لو سونتر ديال ان كلوستر اي ديفيني comme étant le barycentre de l'ensemble des points. Donc, هذه هي الطريقة اللي غنستعملوا باش نقادوا لي سونتر. اللي خصكم تلاحظوا هنا هو أن سي كتنتمي ل R K fois M. وعلاش كتنتمي ل R K fois M حيت elle contient les K centres. Et comme les centres شحال عندنا من centre. Donc عندنا K centres. حيت عندنا K cluster. كل cluster عنده centre واحد. Donc عندنا C1 jusqu'à CK. ولكن قال لك اسيدي هاد لا ماتريس سي راها ك فوا ام علاش فوا ام حيت هاد سي ان سي سون دي بوين تا هما في لو بلان يعني تا هما عندهم دي كوردوني يعني باش تعبر لكل سي راه خصك لي كوردوني ديالو تا هو اكس 1 جوسكا اكس ام بحال اي بوين خدينا في هاد لو بلان هذا كيف ما عندنا في لا ماتريس ديال لي زونطري دونك في لي زونطري عندنا ان بوين و لا ديمونسيون هي ام دونك لو ريزولتا هي اكس كانت ان ام لا ميم شوز هنا عندنا كا بوين وعندنا ام ولا ديمونسيون هي ام دونك داكشي علاش عندنا كا فوا ام دونك هاد الام اللي كنزيدو دونك لا دوزيام ديمونسيون ديال دونك علاش كنديرو طابلو دو دي حيت سنستوكيو لي كوردوني ديال كل بوين دونك هادشي علاش سي كتنتمي ل ار كا فوا ام من بعد قال لكم كونسيدير اون ماتريس دي ابارتونون ا ار ان فوا كا دونك ملي تشوف هاد ان فوا كا فوا ام خصك ديك الساعه يبان لك الفورما اون فوا تفهم هادشي غيسهل عليك من بعد بزاف داكشي ديال التطبيق qui va contenir les distances des points de X par rapport au centre de C. Donc je répète, une matrice D qui contient Rn fois K qui va contenir les distances des points de X par rapport au centre de C. Donc déjà, les données d'Yanna d'abord la matrice D, va nous Rm. Donc on a كنخدموا في Rm. Donc on a كنخدموا في Rm, l'ensemble Rm. كل point عنده M coordonnées. Le R tout court, يعني en une dimension. En fait, une distance c'est une valeur. Une valeur scalaire كتحسب n fois k دونك عندنا علاش عندنا n fois k ça veut dire كتحسب pour chaque point donc pour chaque point x donc pour chaque point x quel que soit i appartenant de 1 jusqu'à n كتحسب les distances داكشي علاش عندك n لين يعني كل لين فيها ك ديستونس يعني كل بوين كتحسب ليه لي ديستونس مع كاع لي سونتر اللي كاينين دونك بويسكو كاين ان بوين و ك سونتر الريزولتا ديال هادشي ان دي سي اون ماتريس ان فوا ك دونك هانت تبان لكم هاد القضيه ملي غنكمل القرايه كي فا كونتينير لي ديستونس دي بوين دو اكس بارابور او سونتر دو سي او سونتر افيك اس دو سي يعني شاك بوين غتحسب ليه لا ديستونس مع كاع لي سونتر دو سي و دي اي جي هنا تيجي تيوريك هاد القضيه دي اي جي كونتين لا ديستونس انتر لو بوين اكس اي و لو سونتر سي جي دونك كيفاش دايره هاد لا ماتريس دي دونك دايره بحال هكا دونك هنا في هاد لا لين عندك اكس 0 لو بروميير اليمون ديال لا ماتريس اكس في هاد البلاصه عندك لا ديستونس انتر سي 0 و اكس 0 علاش كنكتبها دونك هنا عندنا في هاد لا بروميير لين عندنا اكس 0
La première colonne, c'est 0. Le premier centre de la matrice C. Donc, il fait les clusters. On a la distance بيناتهم. Donc, on a la distance entre x0 ou c0. On a la distance entre x0 ou c1. هنا حتى كتوصل ل CK. CK عندك la distance entre x0, grand x0 bien sûr, ou CK. غدير la même chose بالنسبة ل x1. غدير حتى توصل ل xn. هنا عندك la distance ما بين entre xn et c0 حتى xn CK. Pour dire qu'enfin que D c'est une matrice n fois k. بان لكم البلان ديال D ولا كاينه une question كيفاش nombre de points واش في une question ولا كنتي قلتي شي حاجه فيك ما عقلتش كيف وقعت دونك قبيل سي بون صافي سينون كاينه une question دابا ولا سي كلير اوكي نكمل فين وصلنا هنا غادي يشرح لنا الديرولمون ديال الالغوريثم دونك اكس سي لا ماتريس ديال لي دوني فيها لي بوين ديالنا كيف ما شفنا وكا لو نومبر دو كلوستر دونك هادو هما لونطري ديال الالغوريثم ديالك كتعطيه لو نومبر دو دوني كتعطيه لو نومبر دو كلوستر بالنسبه للسي و ايكغيك هو الراسو غادي يصايبهم دونك غتقولوا في شكل ماشي انت خصك تعطيه لي سونتر اللي غيبدا بهم ومن بعد يكمل لا كدار الانيسياليزاسيون ديالها دو فاصون الياتوار ويغريك كيف ما شفنا هو اللي يكون فيه الريزولتا دونك يغريك ما صمتوش مالوغوزمون يغريك يكون بحال هكا عندك هنا كاع لي بوين عندك هنا لي بوين ديالك دونك يغريك دو زيرو هاد يغريك دو زيرو يكون فيها واحد لانديس مثلا 3 qu'est-ce que ça veut dire هادي ça veut dire que x0 appartient au cluster 3 au cluster K3 مثلا يعني هنا عندك الكلاسيفيكاسيون y1 حتى ل yn كيكون عندك ان طابلو الكلاسيفيكاسيون كتكون غير انت ماشي شي حاجه في ام باش يكون عندك طابلو دو دي اكسيتيرا جوسكا y ان يعني كل واحد كتعطيه الكلاسيفيكاسيون ديالو على حسب الريزولتا دونك هكا كيكون y سي سامبلومون واحد لو طابلو غادي دير donc les entrées au MADO, les deux sorties, c'est la matrice des centres des clusters, ou Y, l'affectation des points. La première étape va être l'initialisation. On va choisir aléatoirement les cas centres. Donc, on a les centres, c'est les données, on a X. Donc, cette étape consiste à initialiser la matrice C aléatoirement. Donc, la matrice C fait les coordonnées des différents centres. Tous sont stockés par la matrice C, qui est aléatoirement sur le plan. Après واحد لا بوك يعني كنريبيتي واحد لي 3 ايتاب الاولى هي انك كتكالكولي لا ديستونس ديال لي زيكس بارابور سونتر سي وهاد القضيه شفناها في لا ماتريس دي يعني كتبدا تعمر لا ماتريس دي هاد ليتاب هادي من بعد كتافيكتي شاك بوين اكس اي او كلوستر ايون لو سونتر لو بلي بروش دونك هكا كدار لافيكتاسيون ديال واحد لو بوين في لي زونطري يعني كنحسبوا ما بين كاع دوك لي ديستانس اللي كاينين في لا لين ديالو في لا ماتريس دي كناخذوا لو مينيموم وداك لو مينيموم لانديس ديال داك لو سونتر غادي يتصافط في الايكغيك دونك يتحط في الايكغيك وهكا غدير الانيسياليزاسيون ديال وهكا غادي تافيكت عليه الكلوستر ديالو على حسب لا ديستانس ديالو مع لو سونتر ديال اقرب كلوستر وكالكولي لو سونتر دي كلوستر يعني كتعاود كيدار هذا الكالكول دونك كيفاش كيتعاود يدار الكالكول لو سونتر ديال كلوستر مورا ما كنافيكتيو كل بوين واحد الكلوستر على حسب داكشي الياتوار في الاول كنطبقوا هذه القضيه هذه يعني كنحسبوا الباغي سونتر عندنا واحد الكلوستر مثلا سيبوزون مثلا هذا فيه بزاف ديال لي بوين بحال هكايا مخلطين كلهم قراب لهذا السونتر هذا انا نعاود نصنع شي نقاد دونك عندنا مثلا شي 6 د لي بوين هنا وكلهم قراب لهذا الكلوستر هذا وكان بحال هكا ملي غدير غوكالكولي لي سونتر
هذا ما يبقاش هنا، غادي يولي الباغي سونتر ديال هاد لي 6 بوين اللي كاينين هنا بالاحمر. لي 6 بوين هادو، دونك ها الاول، ها الثاني، ها الثالث، الرابع، الخامس، السادس. دونك غادي يتمسح، ما غيبقاش هنا وغيولي هنا بحال هكا. غيبقى يتعاود هادشي حتى توصل لواحد الوقيته. دونك recalculer les centres de cluster. CI est le barycentre des points appartenant au cluster numéro I ou jusqu'à la convergence. يعني ملي كنديروا لو recalcul ما كيتبدلوش لي كوردوني ديال سي، يعني لا ماتريس سي كتبقى فيكس. ملي كنوصلوا لذاك لو بوان راه كنكونوا ساليين صافي سالينا. وهذا هكا كيخدم الالغوريثم ديال كيمينز. كيجي لهنا كيعطيك اكزومبل. Donc, faites la figure suivante qui illustre l'initialisation et la première itération d'un algorithme, sachant que avec n 10 points, donc 10 points, donc les 10 points, je pense au module en gras 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10, ou avec 3 clusters, donc les clusters, on a 1, je pense au module صغار هادو اللي هنا، voilà 1 2 3 donc هما 3 هادو. هذه تحطوا دون فاسون الياتوار في الاول. دونك هذه هي ليتاب انيسيال. لي بوين صغار هما لي كلوستر، لي بوين كبار هما لي بوين ديال. و ابخي في ليتيراسيون الاولى يعني ملي غدار واحد الكالكول ديال الباري سونتريك، تلاحظوا بان بالنسبه لهاد لي 3 بوين راهم كيدخلوا في هاد الكلوستر، هاد لي 3 بوين دخلوا لهاد الكلوستر، وهاد لي 4 بوين مشاو مع الكلوستر. هاد السونتر هذا ولا قريب لهاد الثلاثه هادو. دونك هذه هي الكالكول ديال الباغي سونتر بحال هكا. الا لاحظتوا هادو كاملين عندهم 2، هادو عندهم 1 1، هذا تا هو عنده 1، وهاد الثلاثه عندهم 0. ايتيراسيون مورا ايتيراسيون داكشي غيتقاد باش يولي في بلاصتو صافي. باش اونفان ملي غتفهم هادشي راه ما تلقى حتى بروبليم. لا بلوغوند اهم حاجه هو تفهم لي نونسي مزيان بحال هكا، ما تلقى حتى شي مشكل. دابا قالك écrire une fonction float étoile étoile matrice pour la réservation dynamique d'une matrice de n lignes n colonnes initialisée par 0. Donc là il faut faire attention que ça soit initialisé par 0. ملي قلت initialisé par 0 ما غاديش تخدم مالوك، غتخدم بكالوك. او لا خدم بمالوك و initialisé par 0 يعني باركوري لا ماتريس ديالك وعطيها 0، ولكن كالوك كديرها اوتوماتيكمون. دونك هنا غيبغيك انك تخدم بكالوك، سينو الا درتي الاخرى ما تكفيكش جو بونس البلاصه باش تعمر هنايا. دونك cette fonction servira pour la création de la matrice des centres C et la matrice des distances des données par rapport au point, je pense. Donc هذيك كتستعملها باش تكري سي و دي صافي. هادشي هذه ليوتيليتي ديالها. دونك ندوزو ليكزيكسيون نيشان. نورمالمون الا كنا فاهمين مزيان الكور الاخراني راه غادي نديروها فاسيلمون. بويسكو غنديرو هذا لا لوكاسيون ديناميك، خصنا نستعملو اس تي دي لي بوان 1. دونك هذا هو لو بروميير ريفلكس يكون عندك، خصك انكلودي اس تي دي لي بوان 1. تقدر بلا ما تخدم ب اس تي دي ايو فاش ما دير لها برينتر في الاول وما تشبهم انت بجوج الناس. لا فونكسيون سميتها فلوت ايطوال ماتريس غنديرو بها لا لوكاسيون ديناميك. دونك باش ديما في لوكاسيون ديناميك لو سول ارغيومون اللي تحتاج هما لي ريلاتيف لا تاي. دونك الا كانت اون ماتريس كاري ولا تريونغولار سوبيريور ولا انفيريور تحتاج غير ارغيومون واحد. مي هنا بيسكو لا ماتريس ان فوا ام ماشي كاري غتاخد جوج، كي لوجيك فاش راك خدام في 2 دي. دونك لو كا جينيرال هو ملي كيكون عندك جوج، سينو ملي كتكون كاري ان ايكال ان كتخدم غير بان. La première étape consiste à créer justement un tableau de pointeurs vertical. Donc, on a une location de 2D. On dirait un tableau vertical des pointeurs. On a M0, M1,
هادو كاملين سي دي بوينتور دونك عندك ان طابلو دو بوينتور jusqu'à mm-1. MI sont des pointeurs. Float étoile sont des pointeurs de type float étoile. Float étoile. Float étoile, c'est bon. Ou M type dialogue à float 2 étoiles. علاش حيت c'est un qui pointait vers un tableau de pointeurs. يعني شنو هو الكونتوني ديال دونك كيفاش كنلقاو لو تيب هكا غنمسح هادشي ونوريكم كي درت دونك صايبت ان طابلو دو بوينتور ياك كنشوفوا الكونتوني دونك تنديروا لو تيب ديال الكونتوني دونك لو تيب ديال الكونتوني هو فلوت ايطوال وكنزيدوا عليها ايطوال كدير لو كونتوني وكتزيد عليه ايطوال صايبتي ان طابلو ديال لي انت دونك لداخل عندك لي انت البوينتور اللي غدير ليه لا لوكاسيون ديناميك او راه لو تيب ديالو هو داكشي اللي لداخل انت وكتزيد عليه ايطوال سميه بي مثلا ودير ديك لا لوكاسيون ديالو كما شفنا في الكور دونك لو تيب ديالو فلوت ايطوال ايطوال ان ماتريس 2 دي ابخي كل واحد غتافيكتي ليه واحد ليسباس ميموار كافي باش دير ان طابلو يعني دير واحد لا بوكل فور غتباركوري فيها هاد الطابلو وفي كل كاز غتالوي ليها واحد ليسباس ميموار دو تيب فلوت يعني هنا سي دي فلوت وهو راه دو تيب فلوت ايطوال دونك يقدر يبوينتي فيغ ان طابلو وكاع لي زيليمون اي فوالا دونك غنديرو هادشي هنا la première chose consiste à créer le pointeur ديالنا donc float étoile étoile grand M ونينيسياليزيو دونك غنخدمو بكالوك حيت علاش غنخدمو بكالوك حيت قال لك ان لين ام كولون انيسياليزي بار زيرو دونك انيسياليزي بار زيرو خصك تفهم بان راه خصك تخدم بكالوك فلوت ايطوال ايطوال ام كتعطيها جوج ديال الحوايج دونك لا بروميير شوز كتعطيها لو تيب كتعطيها لا لونغور دونك اول حاجه غادي تعطيها هي لا لونغور دونك لا لونغور ديال لو بروميير طابلو هي ان عندنا ان لين كل لين عندها ام كولون ديما لو بروميير ديما le premier argument تيكون relatif les lignes le deuxième argument تيكون relatif les colonnes دونك هنا دير ان فيرغول و le deuxième argument غيكون هو لو تيب ديال الكونتوني دونك الكونتوني ديالك هو فلوت ايطوال دونك كتعطيه هنا size of float étoile هاد لي دوز انفورماسيون سو سون لي ميم اللي كنعطيهم في مالوك مي هو كنعطيوه مولتيبليكاسيون هنا لا كتعطيه اون فيرغول ابخي هو كيدير لا مولتيبليكاسيون راه الفرق ما بين مالوك وكالوك هي في الطريقه كيفاش كتعطي لي زارغيومون و اون بليس كالوك تينيسياليزي لك ليسباس اللي الوات باغ دي زيرو دونك هنا ديجا ليسباس sera initialisé par des zéros par calok مالوك لا كيكون داكشي نون انيسياليزي float étoile size of float après غادي تباركوري لو طابلو دونك لحد الان هادشي اللي داير بالاحمر هو اللي درت لحد الان صايبت هاد الطابلو فيرتيكال دابا عاد غنصايب هاد لي فلاش هاد يعني غنباركوري الطابلو ديالي بين بوكل فور اي ايكال 0 اي اصغر من ان علاش حيت لا لونغور ديالو هي ان اي بلس بلس وكل ايتيراسيون chaque pointeur غندير ليه allocation vers un tableau de taille m donc تعطيه la longueur اللي هي m size of float ce sont des tableaux ديال les floats لاحظوا بان في الاول c'était des floats étoiles c'était un tableau de pointeurs alors que دابا لا هنا c'est un tableau de float وصافي جو بونس هنا تقدر تستعمل مالوك حيت ما شغلناش في لي بوينتور في الاول واش يكونوا انيسياليزي ولا لا مي هنا ضروري دير كالو
الا بغيتي زعما تهنا ديرهم بجوج فيهم بجوج سافا مارشي. غير تسمع ديك انيسياليزي باغ زيرو خدم بكالوك. دي بوينتور انيسياليزي جو بونس تعطى لهم نول يعني كيبوينتيو لواحد صافي. وملي تسالي مع انك تنسى دير ريتيرن ام. مهم بزاف، مهم بزاف انك دير ريتيرن ام، هي كلشي، سينو ما تقدرش تخدم بهاد لا فونكسيون. دونك هادي سي لا بروميير كيسيون. فين وصلنا؟ ابخي مثلا باش تصايب سي راه غتعطيه هنا تعيط على باش تصايب مثلا لا ماتريس سي دير بحال هكا فلوت ايطوال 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 سي ايطوال ايطوال سي غوسوا ماتريس. هنا تعطيه هكا وهنا تعطيه ام باغ. بالنسبه لدي غتعطيه ان وغتعطيه هكا كما شفنا في ليكزومبل. وبيان سور غتكون هادي دي غتكون دي فوالا. طيب وفين وصلنا دابا؟ كيسيون 2. Pour la question 2, on va créer la fonction float distance qui va calculer et retourner la distance euclidienne entre les deux points x et y de taille m. Donc les points x et y qui ou le rf. Donc les coordonnées d'ILHOM moins m. On rappelle que la distance euclidienne est définie comme étant dxy, distance x moins y, il y a racine de sigma de xi moins y. Donc il est نشوفوها هنايا مثلا ناخذوا جوج ديال لي بوين. كناخذ واحد البوين اكس لي كوردوني ديالو اكس 1 حتى اكس ام، واحد البوين y لي كوردوني ديالو y 1 حتى y ام. لا ديستونس euclidienne بيناتهم غدير سيغما ديال x ديال لي زيكس اي موان y اي او كاري، يعني هي x1 moins y1 au carré زائد x2 moins y2 au carré. هذه comme première étape غتحسب هاد لا somme هادي plus jusqu'à xm moins ym au carré. Après هادي ديرها في واحد لا somme يعني تحسبها في s. Après ديك لا somme va recevoir SQRT ديال ديك لا somme دير لا racine ديالها وتيتشورني s. هادو هما لي زيتاب يعني كنطبقوا هاد التعريف اللي كاين هنايا سي سون بروبليم. Sans transition حنا نديروها. Question 2. Float étoile étoile distance ماشي étoile étoile float distance كنعطيوها deux tableaux float étoile x float étoile x float étoile y. Remarque هنا خصك تلاحظ بأن une ligne x xi une ligne xi de la matrice des les entrées c'est un tableau de float. يعني ليوتيليزاسيون ديالها ليوتيليزاسيون مثلا ديال ديستونس غتكون شي حاجه بحال هكا دو بوين ديستونس اكس اي فيرغول سي جي. جوجهم سي دي طابلو دو ميم تاي، جوجهم عندهم لا تاي ان. دونك نورمالمون هنا خص يطلب منك حتى لا تاي نشوف وي. دونك خص تعطيه حتى ام. اكس اي سي ان طابلو دو فلو يعني ديستونس مثلا اكس اي سي جي غتبان لك هنايا مثلا numéro 1 x voilà. Donc x1 مثلا راه هي لا لين A راه هي x0. C'est un tableau هذا c'est un tableau c'est un pointeur. Donc tu pointes vers un tableau اللي فيه les coordonnées ديالك. هذه خصها تبان لك هنا باش تفهم ليوتيليزاسيون ديال هاد لا فونكسيون ديال float distance
Donc c'est simple, غادي نباركوريو les coordonnées qui أصغر من n et plus. Initialiser واحد la somme s par 0. La boucle ديال كتعاود m fois حيت راك في r m دونك كتباركوري كاع لي كوردوني ديال m. الا كانت m جوج يعني خدام في لو بلان راه يكون عندك غير دو كوردوني هما x و y. دونك سا تكون لا راسين ديال x1 au carré moins x moins y1 au carré زائد x2 au carré moins y2 au carré. نطبق ديك العلاقه وصافي. دونك هنا s plus a هنا plus égal x. Donc شنو x y. Donc c'est xi moins yi هادو au carré. Donc تعاود la multiplication ديالهم. À la fin, S reçoit SQRT. Donc, غتنكلودي mat.h. SQRT كاينه في mat.h اللي هي لا راسين كاري. include mat.h. S reçoit SQRT de S. Return S. Voilà, donc elle est pour la deuxième question, c'est bon. Il y a des questions? Il y en a des questions. C'est le moment de les poser. نعملو شوية غير فهادي. صافي راه بقى سؤال ونساليو. D'accord, donc c'est bon. ندوزو السؤال الآخر. السؤال الآخر قال لك créer une fonction void calculer distance pour calculer dans la matrice T les distances des points X par rapport au centre C. DIG doit être une distance entre le point XI et le centre CG. يعني هنا نطلب منك هاد لا ماتريس دي واخا كيف ما شرحت لكم هنا. يعني مثلا pour le point x0 هنا غادي تكون لا ماتريس. هنا غادي تكون لا ماتريس دي فيها لا ديستانس entre x0 et c0. هنا لا ديستانس entre x0 et c1. هنا لا ديستانس entre x0 et c1. الا فهمتي هاد القضيه هنا راه غادي نحاول ندير واحد لا فونكسيون. يعني سي جوست دي بوكل. لا بروميير دونك لا بروميير بوكل الكبيره غادي تكون ديال لي لين. ديما لا بوكل الكبيره كتمشي فيرتيكال يعني كتمشي فيرتيكال وفيرتيكالمون عندنا ان. دونك الكونتور ديالك كيبدا بزيرو وغيسالي في ان بي بلس. لا بوكل الثانيه الكونتور ديالك غيبدا بزيرو ويسالي في كا. جي ايكال زيرو جي انفيريور ا كا جي بلس. وغتجي هنا الوسط. دونك هاد الزيرو هذا غتجي لهنا الوسط يعني وسط لي دو بوكل وغدير دي اي جي. لاحظوا مزيان بان هاد لو بوين 00 راه عنده لي كوردوني ديال مثلا 01 لي كوردوني ديالو هما اي و جي. دونك راه في البلاصه اللي خصو يكون فيها. داكشي علاش هنا درت دي اي جي. دونك راه في لا لين 0 في لا كولون 1 اكزاكتومون داكشي اللي كاين. دونك pour le point 0 et le centre 1. وهنا شي واحد يجاوبني على شنو خصني نكتب هنا. الا فهمتو مزيان راه غيكون ساهل. استعملوا لا فونكسيون اللي كاينه في استعملوا ليكزامان كتبوا فيه البيبليوتيك فوق. وي كتبوا البيبليوتيك في الفونكسيون. ضروري تكتبوها فيها بلان. ما الا جيتي تمتحن شي واحد راه ما تقدرش تحط في نفس النيفو واحد عارف خصك تانكلودي اس تي دي لي بوين اش وواحد لا. سي اون كيسيون دو كور. هذه بحال قلت اون كيسيون دو كور. دونك في البارام غادي يعاقبك عليها الا ما درتيهاش. سي اوبليجي انك تدخل مات بوين اش و اس تي دي لي بوين اش. بوتيتر مات بوين اش يتساهل معك فيها
peut-être ما بوان يتساهل معك فيها ما ينقصش لك وبوتيتر ما ينقصش لكش على اس تي دي ليب ولكن اس تي دي ليب الا كان ينقص لك على شي حاجه راه ينقص لك على اس تي دي ليب حيت فكر عليها في الكور انا نقول لكم زعما ما كنتحملش مسؤوليه ديال شي واحد ما كيانكلوديش البيبليوتيك انا تنقول لكم انكلوديو سينو شي واحد يجاوبني دونك ساشون كو كتبنا واحد لا فونكسيون اللي كدير لي ديستونس وريتكم كيفاش نستعملوها ودي وريتكم شنو البلان اللي كدير شنو غادي نكتب هنا دونك دي اي جي ريسوا كوا ساشون كو لا فونكسيون اللي تدير لي ديستونس هي هادي سميتها ديستونس انا وريتكم كيفاش كتخدم شنو هي الكتابه اللي ندير هنا. Je rappelle que chaque ligne de la matrice T fait la distance d'un des points de X, et maintenant le cas X0, avec tous les points de C. Donc C c'est une matrice K fois M, donc K comme ça, M comme ça. Les coordonnées des centres. Donc on a maintenant X0 jusqu'à XM. Ça c'est pour le centre C1, centre C2, Y. X1 مثلا X00 المهم les coordonnées ديال لي سونتر و X راه عندها حتى هي لا ميم شوز عندك لي X هي لا لونغور ديالها هي n دونك عندك X0 حتى ل Xn-1 وهنا عندك m les coordonnées ديال لي بوين من X0 حتى ل Xn شنو غنكتب هنا ساشون داكشي اللي شرحت واش جاوب نو فالجواب هو ديستانس ديال اكس اي دونك هاد لو بوين اي ابري لا بوكل الكبيره دونك الاي اللي كاين هنا غيبقى زيرو حتى ندوزو على كاع لي جي يعني اي غتبقى دونك غنبقاو في نفس لا لين ديال تي وشاك فوا غنبدلو لا كولون اكس اي دونك سي نورمال ان الاي يمشي مع الاكس و بور شاك اكس كنكالكوليو لا ديستونس مع كاع لي سونتر اللي كاينين في جي اون فوا كتسالي بوغ ان اكس كدوز لاكس اخر وكتعاود نفس الحاجه كتكالكولي لا ديستونس مع كاع اللي كاينين دونك فيت اتونسيون ان الاي يعني لانديس ديال لا بوكل الكبيره اللي كتمشي من 0 ل ان يكون مع اكس و لا بوكل الصغيره اللي غتبقى تعاود بوغ شاك اي فيكس يعني بوغ اي ايكال 0 راه جي غادي تعاود كا فوا جي خصو يمشي مع سي علاش حيت بوغ شاك بوين اكس tu calcules sa distance avec tous les autres avec tous les centres de 0 jusqu'à k-1 تيجي وصافي دونك سي كوم سا اللي غادي ما تيتورني والو حيت صافي راك عمرتي واحد لاسباس ميموار ندوزو لامبليمونطاسيون باش نطلقكم نمشيو دونك هنا سي كيو 3 void سميتها الفونكسيون سميتها calculer distance كتاخد اون اونطري بزاف د الحوايج دونك كاع لي ماتريس ديالنا هنا اي لا ماتريس ديال لي زونطري اكس لا ماتريس ديال لي سونتر سي لا ماتريس ديال اللي غنحطو فيها لي ديستونس ولا غنكري لا راكم نكريها قبل انت ام وكا انت كا ام غادي نحتاجوه باش ندوزوه لا فونكسيون ديستونس هانتوما لاحظوا بان ديستونس كتحتاج ام داكشي علاش زدنا ام هنا دونك ضروري تعطيها الام باش تخدم دونك باش نديروها راه باينه شايفها دونك كنديرو جوج ديال لي بوكل فور الاولى غادي تكون غتدوز على لي لين دونك لي لين سو سون لي زيكس داكشي علاش غتبدا بزيرو تسالي ام والثانيه راه جي اصغر من كا جي بلس بلس غتمشي اوريزونطالمون يعني بور شاك بوين اون فا باركورير كاع لي اون فا باركورير كاع لي سونتر ديال سي un point xi donné est inférieur à k ok المهم حيت درت هنا فيرغول دونك دي اي
J va recevoir distance, donc max KPM. Distance égale un point xi donné avec tous les CJ. يعني x تكون fixe و CJ J غتبقى تبدل باش نكالكوليو مع كاع لي سونتر اللي كاينين. فيرغول بيان سور كنعطيوه لا ديمونسيون اللي كنخدمو بها. صافي دونك هذه هي لا فونكسيون اللي تجاوب بها على هذا السؤال. و جو بونس زعما الا جينا نشوفو شنو بقى مازال ما يدار. دونك لي كيسيون اللي غيكونوا باقيين باش نكملوا التمرين غيكونوا وحده ديال اللي غادي بالنسبه لا كاتريام ايتاب. دونك لحد الان شنو درنا كالكولي لي ديستانس دي بوين. دونك درنا ليتاب 2. ابري في ليتاب 3 غادي غنديروا واحد لا فونكسيون نقدر نديرها من راسي دابا. ندير واحد لا فونكسيون اللي غادي تباركوغي نديرها. دونك غنكمل هنا. نديرو ليتاب 3 افيكتي شاك بوين اكس اي او كلوستر ايون لو سونتر لو بلو بروش. دونك شنو هي هاد القضيه؟ نتوما تصوروا معايا لا ماتريس تي. لا ماتريس تي هاي دونك هادي لا ماتريس تي. عندنا في كل بوين اكس 0 عندنا مستوكي في هاد لا لين كامله لي ديفيرون ديستانس مع لي سونتر. غادي نباركوغيو شاك لين ونقلبوا على لا لين مينيمال. دونك نباركوغيو شاك لين ونقلبوا على ديستانس مينيمال. يعني اين دي في هادو. دونك بوغ ان اي دوني سيبوزون مثلا اي ايكال 0 شنو هو لو جي. دونك اين جي تيل كو دي اكس اي اكس 0 سي جي هو لو مين في لا لين. دونك اي مين parmi كاع لي جي. دونك كيل كو سوا جي. يعني نباركوغيو هاد لا لين وغنحاولوا نلقاو المين. دونك مثلا لو مين لقيناه في هنايا. دونك لقينا بوغ جي ايكال ديك الساعه غتمشي لو طابلو ديال اي وغتافيكتي ليه داك ا. يعني مثلا y 0 va recevoir j. داك لو جي اللي كان فيه مين مثلا الا كان واحد. دونك باش نديرو هاد القضيه انا جو ريبيت درت واحد لا بوكل فور اللي غادي تباركوغي ليا الدي ديالي. دونك فين راه هاد دي دي فوالا هاي. دونك غتباركوغي لي الدي ديالي كوم سا. فوالا بالصفر. دونك نوريكم لا بوكل فور الكبيره راه غتمشي كوم سا. دونك غتباركوغي من كل بوين. يعني كل اي راه كندوي على واحد لو بوين ديال اكس. لي بوين اللي عندك في لونطري. و ابري بور شاك بوين غادي نباركوغي كاع لي ديستانس اللي كاينين. لا ديستانس مينيمال فيهم يعني لا كولون مينيمال الانديس ديالها غيكون هو الانديس ديال داك لو سونتر. دونك مثلا الا كان سي 1 هو اللي قريب فدي 0. دونك دي 0 سي 1 هي المينيمال. دونك دي 0 اللي كان دي 0 1 هي المينيمال. ça veut dire x 0 le plus proche اقرب سونتر ل x 0 هو سي 1 و ça veut dire que x 0 راه كينتمي لكلوستر ا. هذه جات من سنين جبد لانونسي. نشوف شو هذا. نمشي نرجع للدرايف. اوكي سير. YI est le numéro du cluster auquel appartient XI. Donc le numéro du cluster هو l'indice ديال le centre.
l'indice ديال لو سونتر راه سي زيرو راه سي لو كلوستر زيرو اكسيتيرا اكسيتيرا. علاش؟ حيت عندنا كا سونتر وعندنا كا كلوستر، يعني عندهم لي ميم زانديس. داكشي علاش هنا شنو درت، كنافيكتي دونك كريت واحد كنكري واحد لا فاريابل مين اللي كتكون اشاك فوا انيسياليزي بلا بروميير فالور ديال لا ماتريس تي. دونك مثلا كتاخذ هاد لا ديستونس، ابخي تبداو نقارنوها بكاع لي زوطخ ديستونس اللي كاينين هنا، واشاك فوا تلقاو اون ديستونس صغار منها مين كياخذ ديك لا نوفيل ديستونس، لا نوفيل بلو بوتيت ديستونس، و اي اي كنحطوه في الجي. يعني لحد الان يعني اليطاب جي كنقولوا بان راه لو بوين ديالنا اي الى بارتيون كلوستر جي، و اون فوا غنباركوريو السطر كامل راه اوني سيغ باننا لقينا لا بلو بوتيت فيهم. دونك لا بلو بوتيت فيهم جي، دونك جي ديالها غيكون هو الكلوستر اللي كينتمي ليه لو بوين ديالنا اي. اون في سا بور تو لي اي. داكشي علاش عندنا جوج لي بوكل. دونك لا بوكل الاولى elle traverse chaque point, ou la boucle traverse les distances du point I avec tous les centres. Ça fait comme ça, on est sûr بأننا affectنا Y وعملنا le tableau Y. Donc هذيك علاش درت هكا، حيت هذه هي l'étape اللي جات من بعد في l'algorithme. Donc affecter chaque point X et cluster ayant le centre le plus proche. Donc طبقت هذه. Après quatrièmement, recalculer les centres des clusters غادي ما نديرهاش. Je pense هي la question اللي تكون بقات. Et qu'on a شي جوج ديال لي كيسيون، شي وحده اللي دير بها لو ريكالكول ديال لي سونتر، هادي نورمالمون سي اي لو باغي سونتر غادي يعطيك واحد لا غولاسيون بحال اللي عطاك هنا دي اكس ايكال، يعطيك واحد لا غولاسيون باش تخدم باش تكالكولي لي سونتر و جوسكا كونفيرجون. دونك هادي شي كونديسيون اللي دير بها اف ريتيرن واتسالي. و بيان سور كونفيرجونس هي ان السي اي ما كتبدلش. وهادو تنظفر على الا لقيت لا بارتي فيرسو راه غنجاوب عليه. مي ان توكا سي ديجا مزيان اللي خدمنا.